السلام عليكم. موضوع هذه الحلقة جدا مهم لأي مبرمج تطبيقات أو مبرمج مواقع أو شخص يعمل في التسويق الإلكتروني أو حتى أي شخص آخر يمتلك تطبيق أو موقع. بشكل عام قد تعتقد أن زوار الموقع الإلكتروني أو العملاء مبسوطين ومرتاحين في استخدام موقعك أو تطبيقك. هل تخيلت أنه ممكن تزيد مستوى رضا المستخدمين وبالتالي تحقق أهدافك بشكل أكبر بتعديلات جدا بسيطة وخطوات؟ في أحد المواقع تم تعديل لون الزر أو رابط الشراء بتغيير لون الخلفية إلى اللون الأخضر. تتخيل أنه ارتفعت المبيعات بمقدار 6%، وهذا رقم كبير جدا مقارنة بالتغيير البسيط. أو في مثال آخر، في تطبيق يقدم خدمة التوصيل في دولة روسيا وهو شبيه بتطبيق أوبر. زاد عدد تحميل التطبيق من متجر التطبيقات بمقدار 20% جراء إجراء تعديل بسيط جدا. وزيدك من الشعر بيت، التعديل ما كان في التطبيق نفسه، التعديل كان في الصور اللي بتظهر في متجر التطبيقات واللي جذبت عدد أكبر من المستخدمين. على اليمين التصميم الأساسي وعلى اليسار هو المعدل، فقط أضافوا صورة سيارة تاكسي وغيروا بعض الألوان. في كلا المثالين ارتفع نسبة تحقيق الهدف أو ما يسمى conversion rate بتعديلات بسيطة جدا، والآلية اللي ساعدتهم على اتخاذ القرار الأنسب في تطبيق الاختبار هي تسمى بالA/B testing. A/B testing من اسمها واضح، لأنه فيها الخيار A والخيار B، نسختين مختلفتين يتم المقارنة ما بينهم واختيار الأفضل بناء على رأي العملاء. ما هو الA/B testing؟ هي طريقة إحصائية لمقارنة خيارين أو نسختين مختلفتين، النسخة A والنسخة B، لتحديد أي إصدار أو نسخة أفضل وإجراء التعديلات المطلوبة. كل اللي تحتاجه عشان تطبق الA/B testing هو تحديد النسختين الA والB زي ما انتم شايفين في هذا المثال. الصفحة الأولى أو الخيار الأول، النسخة الأولى، اشتري الآن باللون الأخضر الخلفية. الخيار 2 تحتاج تحدد المعايير أو الأهداف اللي بناء عليها رح يتم اختبار أي نتائج أفضل، مثلا عدد مرات تحميل التطبيق، عدد الاشتراكات في القائمة البريدية، أو عدد العمليات الشرائية في هذا المثال. والخطوة الثالثة تحديد شريحة عملاء أو مستخدمين، مثلا 50% من العملاء رح يظهر لهم النسخة الأولى من التطبيق، 50% الآخرين سوف يظهر لهم النسخة الثانية أو من الموقع. 4 تحليل النتائج واتخاذ القرار. مثلا في هذه الحالة بعد ما انتهينا من التجربة راح تلاحظ إنه مثلا في المجموعة B بنفس عدد المستخدمين اللي تم الاختبار الشريحة عليهم، على سبيل المثال في شريحة المستخدمين اللي كانوا في المجموعة B كانت نتائج عمليات الشرائية هي 50 عملية شرائية، أما في المجموعة A كانت 60 عملية شرائية. وبالتالي يمكنك اتخاذ قرار أن يكون تصميم الموقع كما هو مقترح في النسخة أو الإصدار A. اختبار الA/B testing يمكن تطبيقه في العديد من المنصات الشهيرة وبطرق مختلفة. مثلا في فيسبوك تقدر تنشئ إعلانين متطابقين تماما في كل شيء، ولكن يكون الاختلاف في الشريحة العمرية المستهدفة، وبالتالي يكون الخيار A الشريحة العمرية من 20 إلى 45 سنة مثلا، والخيار B من 45 إلى 60 سنة. وبعدها يتم مراقبة العمليات الشرائية أو الكونفرجن ريتس الناتج عن هذا الإعلان، ويتم اتخاذ القرار أيهما أفضل شريحة عمرية يتم استهدافها في المستقبل في الحملات الإعلانية. أما في جوجل يمكن اعتماد على أدوات جوجل لإظهار الموقع بنسختين مختلفة بحسب المستخدمين، وهالشيء يمكن تطبيقه باستخدام جوجل اوبتمايز، وهي أداة مجانية من جوجل. تخيل يكون عندك يوميا 100 زائر للموقع، 50 رح يظهر لهم الموقع بشكل مختلف عن 50 الآخرين، وفي نهاية اليوم تقدر تكتشف أي منهم كان مرتاح أكثر وكان في تفاعل أكبر مع الموقع جذبه بشكل أكبر، وتتخذ قرار أن يتم تعديل شكل الموقع بما يتناسب مع آراء المستخدمين وليس
اعتمادا على مناقشات في فريق العمل داخليا. هذه الحلقة استغرقت وقت في التحضير والتجهيز. إذا حسيت إنك استفدت منها اضغط علامة الإعجاب والاشتراك في القناة. إذا حابين أعمل حلقة توضيح كيفية ربط موقعك بجوجل اوبتمايز وكيف تستخدم هذه الخدمة المجانية، اكتبوا لي في التعليقات. دائما أحاول أشرح لكم مواضيع جديدة ومفيدة وبشكل مختصر. شكرا للمتابعة.